السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سارة Cuisine. اول شي نرحب كامل المشتركين في القناة، واللي اشتركوا جديد نقول لهم نورتونا وشرفتونا بوجودكم. ايضا حبيت نشكركم من قلبي على التعليقات الجميله، والله ما تصوروش يعني الفرحه ديالي وانا نقرا في التعليقات. اما ثالث شي نتاسف على الغياب، الاسباب ديالو كانت بغير الاراده تاعي. اليوم حنحضروا هادو les mini cakes، يتحضروا بطريقة سهلة بحبة بيض فقط، يتخطفوا عليهم في المحل. تبعوا معايا المقادير طريقة التحضير. هنا عندي بيضة مع رشة ملح ونص كاس سكر cristallisé. نخلطهم جيدا بال fouet حتى يذوب لي كامل هذاك السكر. انا هاد ال mini cakes حنحضرهم بذوق يعني الليمون، واللي يحب يدير l'arôme تاع ال banane تاني يجو بزاف بنان. هنا بعد ما داب لي السكر حنضيف نص كاس زيت. Voilà، نحطو ونخلط جيدا. ايضا لازم المقادير تتخلط وتندمج مع بعضها. هنا شوفوا زدت ربع كاس عصير الليمون، يعني اللي ما يحبش يعني ال goût تاع عصير الليمون يكون قوي يدير ربع كاس عصير الليمون ويكمل الكاس كامل بالماء. Voilà، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هنا عندي le zeste de citron وحده حكيتها bien وضفتها. بعدها راح نضيفو la farine. Voilà، انا عندي كاس فرينه، وما تنساوش البنات نكيلو بنفس الكاس، يعني الكاس اللي درنا به السوائل نديرو به النواشف. Voilà، انا راني نصور هنا بيد وحده على بها جاتني شويه صعيبه. الفرينه ديالي هنا راهي كنت سيرتها. وايضا نضيف sachet ديال الخميره كيميائيه، ضروري جدا تغربلوها. Voilà، ونخلط المقادير يعني حتى نتحصل على قوام متماسك نوعا ما. يعني كي يشوفوا ترفدوا ال fouet ديالكم تكتبوا رقم 8 من الفوق ما يهبطش، يعني يقعد حاكم روحو شويه. نشوفوا القوام ديالي هنا، لو كان ندير numéro 8 يقعد حاكم روحو شويه. Voilà، هنا القوالب ديالي مسحتهم جيدا جيدا بالزبده ورشيتهم بالفرينه، وندير الخليط الى المنتصف، ما نعمرش الخليط بزاف هكذا باش ما يفيضليش parce que فيه الخميره الكيميائيه. كانت عندي حبه تفاح قطعتها شرائح رقيقه بزاف وحطيتها على الوجه، وكي طابو مسحتهم ب la gelée، درت لهم الكاوكاو محمص من الفوق. يطيبوا على 180 درجه، كي يتحمروا لكم مع الجوانب زيدوا شعلوا لهم شويه من الفوق. وهذه هي الوصفه ديال اليوم اللي الثمن ديالها 5000. و voilà، شوفوا هنايا الحلويات اللي راهم عندي. ان شاء الله باذن الله الوصفه الجايه حتكون متعلقه بالمحشيه، وهذه كسره تاع اغرم الحوال اللي مطلوبه بزاف بزاف في المحل. ايضا البيتزا carrée والبقلاوه. انتظروني في وصفات اخرى. نقول لكم تهلاو في روحكم، مع السلامه، الى الملتقى.